सब्सक्राइब कीजिए अल्लाह की शान चैनल को और क्लिक कीजिए इस बेल आइकन पे अल्लाह की शान के मतलब हमारी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। هذه شجرة النبوق قاعد الذبدم. اليوم ليلة 10 من محرم في كربلاء. سبحان الله يا ربي. وهذا التنقيط هذا الأخباش من قاع نقص عليه. هذا التنقيط تبعه سبحان الله دم عباله صدق دم. هذا ما شاء الله سبحان الله. لبيك يا أبو عبد الله. لبيك يا حسين. لبيك يا حسين. لبيك يا حسين. هذه شجرة النبوق قاعد الذبدم. اليوم ليلة 10 من محرم في كربلاء. سبحان الله يا ربي. وهذا التنقيط هذا الأخباش من قاع نقص عليه. هذا التنقيط تبعه سبحان الله دم عباله صدق دم. هذا ما شاء الله سبحان الله. لبيك يا أبو عبد الله. لبيك يا حسين. لبيك يا حسين. لبيك يا حسين. لبيك يا حسين.